آه يا لا لا يا ليلى يا مشرق خلى المقارن عنك لا طاب بالك في كل حال مطر فينك لحالك ما هي غريبة لو يعافك ظلالك يا ليلى لا تقصرون المدح عن باقي الناس علومكم زينه ولا هي على اساس ترى خناذف مجدهم يرفع الراس يا ليلى يا ليلى إبليس لو يدخل صفوف الجماعة تخاب طوب العقل في ربع ساعة وأنا بوسط السوق ماني بضاعة